Herzlich willkommen bei A21 Lektion 1 Teil 1. Ahlan wa sahlan bikum marra tanya fi bidayat mustawa A21 bi'izn Allah. لأي حد لسه بيبتدي معانا جديد، احنا خلصنا مستوى الـ A1 كامل، هتلاقوه لو حابين تراجعوا عليه موجود بالكامل لو ضغطتوا في القناة على كلمة بلاي ليستس. تمام، هتلاقوا المستويين، كل مستوى في بلاي ليست لوحده بالترتيب من اول درس لاخر درس بترتيب الاجزاء. مجرد ان انتوا مش هتحتاجوا غير ان انتوا يعني تضغطوا على الاجزاء ورا بعض بنفس الترتيب. طيب تمام، اوكي، ان شاء الله النهارده هنبتدي سوا الـ A21. برضو علشان لو حد اول مره بيشوف الكورس، احنا بنشتغل ازاي؟ احنا بنشتغل بكتاب منشن. تمام، كتاب منشن تقدروا تشتروا النسخه الورقيه طبعا، وفي نسخ يعني متاحه اونلاين لو بالنسبه لكم الموضوع تمام. اوكي، ف ده شكل الكورس بوخ. تمام، ده شكل الأرباتسبوخ، الكورس بوخ كتاب الكورس، الأرباتسبوخ كتاب التدريبات. الكورس بوخ هو ده اللي احنا بنعمله سوا، كل الحاجات المهمة اللي فيه كل حاجة بنعملها سوا. الأرباتسبوخ ده هو اللي لازم ان انت تعمله لوحدك. طيب، عشان تقدر ان انت يعني تحقق استفادة من الكورس الأونلاين تقريبا مساوية حقيقي يعني للكورس المدفوع، ما عدا طبعا في التدريبات والممارسة، يعني نقطة التدريبات والممارسة هي دي طبعا اللي هتقع مننا هنا وهتحتاج ان انت تتدرب عليها لوحدك. طيب، عشان تحقق الاستفادة محتاج ان انت تكون مش بس بتعتمد على ان انت تشوف الفيديو، لكن ان انت كمان تجتهد مع نفسك في المذاكرة، وطبعا رقم واحد يعني ان انت تعمل الهاوس اوف جابه. طيب، الكتاب بتاع الأرباتسبوخ متقسم ازاي؟ متقسم حاجه اسمها بازس تريننج، يعني التدريبات الاساسيه. تمام، التدريبات الاساسيه دي يعني تقدر تحلها لوحدك او انت لازم تحلها لوحدك كده كده يعني، وانا ببقى في اخر كل فيديو بكتب المهم منها علشان في حاجات ممكن مش مهمة يعني. تمام، طيب، التدريبات الأساسية دي هتعرف منين إذا كنت صح ولا غلط؟ في الدار النشر اللي هي هيبا فلاج بيبقوا عاملين فايل بالإجابات. تمام، يعني بإجابات البازس تريننج دي كلها. طيب، هحط لينك الفايل ده تحت في صندوق الوصف أو في الديسكريبشن بوكس، اللي هو لما هتدوس على السهم اللي نزل تحت ده. طيب تمام، في بقى جزء تاني اللي هو التست. التست هما مش بيحلوه، مش بفهمهم قوي يعني، بس اللي هو هما معتبرين ان انت كده بتقيس نفسك بنفسك وخلاص يعني. طيب، فهما مش بيحلوه. فاحنا بنعمل ايه؟ انا يعني كل اسبوع بحط اجابة التست ده في الجروب بتاع الفيسبوك وفي البيج بتاعة الفيسبوك برضه. ف يعني حلوه وبس، تابعوا كل اسبوع الفيسبوك. طيب، اخر حاجه علشان تبقى متاكد بقى ان انت يعني اي لكتيون بيبقى فيها كلام كتير، كلمات كتير جدا، مفردات، هل انت مطالب بكل المفردات؟ لا، مش مطالب، لانه المفردات مقسومه حاجتين، جزء يعني بنستخدمه في الفهم. تمام، يعني مفردات مستقبله. تمام، ومفردات بنستخدمها في البرودكسيون، في التعبير. تمام، فيعني هو هنا مجمع اهم المفردات اللي انت محتاجها سواء في الجزء بتاع الاستقبال او في الجزء بتاع التعبير اللغوي يعني. تمام، طيب، فدول انت لازم تكون عارفهم، يعني دول الخلاصه انت لازم تكون عارفهم. وبتعرفهم ازاي؟ ان انت بتكتب كل كلمه جنب بعضها، يعني بتكتب كل كلمه جنب الكلمه بتاعتها بالالماني، طبعا بتبقى عارف معناها بالعربي، عايز تكتب معناها بالانجليزي، whatever ايه اللغه اللي بالنسبه لك اسهل في المقارنه والاستيعاب يعني. بس المهم ان انت ما تبقاش بتحفظ كلمات كده بره السياق. تمام، حاول دايما ان انت تشوف يا ترى انا ممكن استخدم الكلمه دي ازاي، وتحاول تكتب عليها جمله بسيطه. تمام، ممكن كمان تكنيك تاني انه انت المفروض في A21، فانت عندك يعني اساسيات كويسه ان انت تكتب جمله بسيطه، يعني جمله مكونه من فعل وفاعل ومفعول ووقت مثلا، فمش اكتر من كده. تمام، مش جمله جانبيه مثلا او اي حاجه.
فانت عندك الاساسيات دي. في تكنيك بقى تاني ان انت تشوف الكلمه دي كانت موجوده فين في الدرس، تمام، وتعلم على الجمله وتحاول مثلا بس تغير فيها شويه او كده. فده تكنيك يعني، المهم ان انت ما تسيبش الكلمات دي من غير ما تذاكرها. طيب كانت رغي كتير ومقدمه طويله، نبتدي على طول. احنا بنبتدي باللاعن سيلة اللي هي اهداف التعلم بتاعت كل جزء، تمام، احنا عايزين نعمل ايه في الجزء ده. حاجة تانية كمان، انا بحاول انه اتكلم بالالماني بنسبة معقولة يعني، تمام، انا عارفة ان ده يوتيوب وانتوا بتسمعوا بس، فالموضوع بيبقى ممكن اصعب، تمام، فاهمة انه محتاجين عربي في النص، بس عشان الموضوع ما يبقاش مجرد ترجمة، تمام، يعني ما نقلبش اللغة لحصة ترجمة، فعشان كده بحاول ان احنا نتكلم بالالماني وفي النص بقى ممكن نشرح الكلام ده طيب بالعربي عشان ابقى متأكدة بس ان انتوا فهمتوا النقطة، تمام. فأنزغ اللعن سيلة هايت باي دي ارستن لكتيون، اللعن سيلة بتاعتنا في اول لكتيون، ايش كان يبا دين بروف فن اينم Verwandten sprechen und meine Meinung sagen. Der Verwandte, die كلمة جديدة, der Verwandte, يعني حد قريبي, تمام؟ Noch einmal, der Verwandte. الN والD والT يعني بناخدهم على بعض, مش بتك عليهم, تمام؟ طيب, المفروض ان انا عايز ايه هنا يعني، او ايه اللي انا عايز اقدر اعمله بعد الجزء ده، ان انا اقدر ان انا اتكلم عن البروف المهنه بتاعه حد قريب ليا، تمام، واقول يا ترى انا عجباني مش عجباني، بسيط يعني، بسيطه قوي. طيب تمام نبتدي على طول. هنا مجرد ان احنا عايزين نعمل مراجعه سريعه على اسامي الاقارب بتاعتنا، unsere Verwandte، اوكي، also das ist unser Familienstammbaum. Familienstammbaum يعني ايه؟ يعني الشجره العائليه بتاعتنا. طيب تمام، اغلب الكلمات دي المفروض ان انتوا عارفينها من مستوى الـ A1 ما عدا الكلمات اللي مكتوبه بالاحمر، تمام. طيب Ich spreche, Sie sprechen nach wie immer. هتقول ورايا زي العادي أو زي دايما. تمام. Okay, das ist Herbert. Herbert ist der Ehemann von Isolde. Der Ehemann von Isolde, Gus Isolde. Okay, und Isolde ist die Ehefrau von Herbert. Von مكتوبة تحت هي يعني from يعني أو مش from of، تمام؟ Okay, dann Herbert ist auch ein Großvater. هو كمان جد، تمام؟ Okay, und Isolde ist eine Großmutter. جدة. طيب Herbert und Isolde haben drei Töchter. Drei Töchter. Töchter اللي هي جمع كلمة Tochter. كل الكلام ده قديم. Tochter يعني الابنة، تمام؟ والجمع بتاعها بزود له umlaut، تمام؟ بزود له النقطتين اللي فوق حرف الO. Also, sie haben drei Töchter. عندهم ثلاث بنات. Melanie, Veronika und Eva. Okay, التلاتة دول das sind die Töchter von Herbert und Isolde. Okay, Veronika ist verheiratet mit Daniel. أنا عارفة أن كل الكلام ده قديم، بس ساعات في يعني طبعا الذاكرة بتحتاج شوية ريفريشنج. طيب عشان بس ما احسش بتأنيب الضمير، verheiratet، تمام، verheiratet متجوزين، بس الكلمة بس كنوت، واحنا قلنا كمان كلمة ايه، كلمة دي توشتا، تمام، ده الجمع بتاع توختا. اوكي، also
Veronika ist verheiratet mit Daniel und Veronika und Daniel haben drei Kinder: Renate, Michaela und Michael. Okay? Also, Veronika ist die Mutter von Renate, von Michaela und von Michael hier in Betertel Taletadol. Und Daniel ist der Vater von Michael, Michaela und Renate. Okay, gut. Hat دلوقتي كل ده ما فيش منه مشكلة، كل ده قديم. Okay, und ja, wir haben vergessen, Nessina. Wir haben vergessen. Okay. Melanie, sie ist die Schwester von Veronika. Hier, Ucht Veronika. Und sie ist auch die Schwester von Eva. Okay. Okay, نكمل على القديم وبعدين نيجي للكلمات الجديدة. طيب، Renate ist die Enkelin von، معلش أنا هنا يعني كتبت الاختصار، هنا الكلمة الطويلة، von Herbert، هي الأنكلين الحفيدة. Und Michael ist der Enkel، الحفيد von Herbert. Das ist Herbert, der Großvater. Okay, und Renate ist auch die Tochter, aber die ist die Tochter von Daniel und auch von Veronika. Michael ist der Sohn, Ibn Daniel und Veronika, Tochter, Ibn-Tuhum. Renate ist auch die Schwester, Ucht, von Michaela und von Michael. Und Michael ist der Bruder, auch von Michaela und von Renate. تمام؟ كده احنا نبقى خلصنا الكلمات اللي هي مراجعة. طيب، نيجي بقى للكلمات الجديدة، هم الكام كلمة دول يعني مش كتير. اوكي، also ميلاني، Entschuldigung، ميلاني das ist die Tante، تمام؟ von Renate und sie ist die Tante von Michaela und die Tante von Michael. Tante اللي هي العمة أو الخالة، يعني للناحيتين بيبقى فيه كلمة واحدة، تمام؟ ويبقى المقابل ليها بقى للذكر يعني der Onkel، للعم أو للخال، تمام؟ أوكي، sehr gut. طيب، ونعكس بقى، تمام؟ Renate ist die Nichte von Melanie. Nichte اللي هي ايه؟ بنت اختها او بنت اخوها برضو الاثنين. Das ist die Nichte. Und Michael الولد بقى ist der Neffe von Melanie. يعني Nichte بنت الاخ او الاخت. Neffe ابن الاخ او الاخت. تمام؟ Okay. Und dann haben wir noch die kleinen Kinder. مالهمش اسامي. Okay, also der Junge, hina el walad, der Junge, akid di taban lazem nkun fakrinha, der Junge und das Mädchen. Das Mädchen. El walad w el bint, hay sokhar el khat. Okay, also, hna fin, genau. Also, jetzt, der Junge ist der Cousin. Cousin, mish Cousin, okay? Der Junge ist der Cousin von Michael und von Michaela und von Renate. هو ابن عمهم أو ابن خالتهم يعني. هو هنا ابن خالتهم. طيب. Und das Mädchen ist die Cousine von Michael, Michaela und Renate. هي بنت خالتهم. Und طبعا بتتقال على ابن العم برضه. Okay. Dann haben wir noch hier dieser Mann, اللي ملوش اسم برضه. Der ist verheiratet mit Eva. تمام؟ هو جوز إيفا. وإيفا دي، das ist die Tochter von Isolde und Herbert. Also ist dieser Mann, الراجل ده, der ist der Schwiegersohn. Schwiegersohn يعني بنقولها إيه؟ الصهر باين. اللي هو يعني genau، لما تبقى أما بقى أنا عندي عيال والعيال دول متجوزين، فجوز بقى بنتي، جوز ابني وكده، جوز ابني.
لا مفيش جزء ابني بقى، معلش انا اسف. اوكي also ما علينا خالص. Das ist der Schwiegersohn von Isolde. Also هو جوز بنتها. تمام؟ ولو هي الست دي كان هيبقى عندها ابن، والابن ده متجوز واحدة بنت، كان هيبقى عندها شويجا توختا، aber sie hat keine شويجا توختا. اوكي جود، انا عندي مشكلة شوية في الولاد بنت عم مش عارفة مين والحاجات دي. تمام، ich hoffe das ist klar. تمام، also Schwiegersohn اللي هو بيبقى جوز بنتي، وشفيجا اللي هي مرات ابني. genau. اوكي dann haben wir alles كده، احنا خلصنا كل الجزء ده. super. das war eine Wiederholung، ده كان بس مجرد مراجعة plus الكلمات الجديدة. اوكي dann hier haben wir das erste Bild، أول صورة، und wie immer versuchen wir dieses Bild zu beschreiben، das Bild beschreiben، also إن إحنا نحاول نوصف، genau، نحاول نوصف الصورة، das Bild، also wir versuchen das Bild zu beschreiben. zu دي ممكن ما توقفوش عندها دلوقتي، بس يعني هي المشابهة في الإنجليزي لكلمة to. تمام، يعني we are trying to describe the picture، فهي to دي هي المساوية أو يعني هي المساوية لتو، أو تو هي المساوية لتو في الإنجليزي. تمام، بس versuchen بنحاول. تمام، هنحاول إن احنا نوصف الصورة. ممكن توقف تحاول ان انت تسترجع كده، ممكن تقول جمل ايه في الصورة، طبعا دايما تقدر تكتبها في التعليقات. Ich habe hier meinen Satz. Also was macht der Opa? Okay, der Opa backt بيخبز mit den Enkelkindern. تمام، هو بيخبز مع احفاده. تمام، مت دي نفتكر ان هي من الحاجات اللي بيجي بعديها داتيف، والداتيف مع البلورال بياخد دين، also دي wird zu den بتبقى دين، و das Wort im Plural bekommt ein extra n، الكلمه بتاخد n زياده. تمام، هنحتاج بقى بس المت دي هنحتاجها برضو في الجزء الثاني النهارده باذن الله. اوكي سوبر. Dann kommen wir zu dem Hörtext. نيجي للجزء بتاع السمع. Also ich lese zuerst، هقرا الجمل، und dann hören wir، بعدين هنسمع، und sie kreuzen an was ist richtig. تمام، هتعلم ايه الصح. Also A. Paul und Franka backen in der Schule mit ihrem Großvater Brezel. قلنا انه باكن دي يعني يخبز، تمام، تيجي مع كلمات زي الكيك او العيش او كده، also einen kuchen backen، brot backen وهكذا. اوكي دي بريتزل هي حاجه موجوده في المانيا، يعني بيبقى شكلها، يعني لو كتبتوا الكلمه على جوجل هتشوفوا شكلها. تمام، حاجه بتبقى موجوده في المخبز عندهم، يعني نوع من انواع المعجنات. تمام، okay. B. Paul findet Brezeln backen am Anfang kompliziert oder einfach. Ja, ترى هو شايف خبز البريتزل في الأول kompliziert، complicated، معقد، oder einfach، سهل. تمام؟ Okay. C. Paul bekommt Hilfe von seinem Opa oder von seiner Schwester. يا ترى، وده بقى الجزء اللي احنا هنركز عليه النهارده، seinem und seiner والحاجات دي في الجزء التاني. طيب، هو bekommt Hilfe. bekommt Hilfe يعني ايه؟ Hilfe bekommen، والماضي بتاعها unregelmäßig، hat bekommen يعني ياخد مساعده او يحصل على مساعده. تمام؟ Also er hat keine Hilfe bekommen. مثلا لم يحصل على مساعدة. تمام، oder ich habe keine Hilfe bekommen، أنا لم أحصل على مساعدة. أوكي دي am Ende، في الآخر، klappt es gut oder klappt
es immer, اللي احنا كنا لسه قايلينها من شوية, immer noch nicht so gut. طيب klappen ده بقى يعني ايه؟ klappen بيجي بقى, das ist regelmäßig, klappen hat geklappt, تمام. طيب klappen بيجي بمعنى ايه؟ ان حاجة نجحت, تمام. يعني wenn ich sage das Rezept hat geklappt, حد مديني وصفة, تمام, وصفة مش عارفة ايه, فطير المشلتت, وعملتها ونجحت, فممكن اروح مكلمة مثلا صاحبتي اللي ادتني الوصفة واقول لها das Rezept hat geklappt, تمام. طيب دلوقتي عندي فكرة وخلاص انا طبقت الفكرة دي وبتاع, وبعدين دي ايدي hat geklappt, يعني الفكرة دي والله دي نفعت, دي نجحت, so فداس hat geklappt. فهنا لما اقول am Ende klappt es gut, اس دي عايدة على اللي هما بيعملوه, يعني عايدة على البروسيس كله بتاع الباكن بالظبط, يعني كل اللي هما بيعملوه, تمام. كلابت اس جوت, الموضوع ده بقى نفع نجح, ولا كلابت اس اما نوخ نيشت جوت, ما نجحش, اللي هو ايه, انه باول تقريبا هو اللي بيحاول يطبخ, او الاوبا بتاعه هيلفت ايم oder so, زي الاوبا هيلفت ايم يعني. Okay, also, und eh, Sie können mit dem Teig noch 30 oder 50 Brezeln backen. هما يقدروا يعملوا, يخبزوا بالتايج, der Teig, اللي هو العجينة, 30 ولا 50 Brezeln. طيب, sehr gut, wir hören jetzt und Sie kreuzen die richtige Antwort an. Lektion 1. Mein Opa war auch schon Bäcker. Aufgabe 1. Ist das richtig so, Opa? Ja, das machst du sogar sehr gut, Franka. Und jetzt die Enden auf die Brezel drücken. Opa? Ja, Paul? Wie viele Brezeln können wir aus dem Teig machen? Das sind 2 Kilogramm. Also ungefähr 30. Mist, ich kann das nicht. Das ist zu kompliziert. Aber natürlich, das kannst du auch, Paul. Schau, es ist ganz einfach. Es geht aber nicht. Kannst du mir bitte mal helfen, Opa? Na klar, ich helfe dir. Komm, wir machen das zusammen. Juhu, es klappt. Das ist ja ganz einfach. Siehst du? Und das wiederholen wir jetzt 30 Mal. Okay, ich zeige jetzt die Antworten. هوري الإجابات. وتقدروا طبعا تسمعوه, يعني في العادي ممكن تحتاجوا تسمعوه مرتين عموما, فتقدروا ترجعوا وتشغلوا الأوديو تاني. Okay, ich zeige einfach die Antworten. طبعا يعني خلاص اصلا انا كنت قلتها, das war mit ihrem Großvater und der Paul findet es kompliziert. Genau, sein Opa هو اللي بيساعده, sein Opa hilft ihm. Am Ende klappt es und sie können 30 Brezel backen. Okay, super. طيب نيجي بقى للجزء اللي احنا عايزين برضو نتدرب عليه. Also wir sprechen, wie gesagt, زي ما قلنا, wie gesagt, sprechen wir über den Beruf von einem Verwandten, من يعني المهنة بتاعت حد قريبنا. طيب was ist ihr Opa von Beruf? Leona, مثلا, ich möchte über den Beruf von meinem Opa sprechen. Gefällt Ihnen sein Beruf? Wo Ihnen die لو تفتكروا, schön gefallen, da بيجي مع داتيف, وأنا بكلمكو بالزي, تماما, حتى بقول ihr Opa, يعني الأوبا بتاع حضرتك oder so. فالإيه دي بتبقى في الداتيف إينن, تمام. لو كنت هكلمك بالدو كنت هقول was ist dein Opa von Beruf, gefällt dir sein Beruf, تمام, هل المهنة بتاعته بتعجبك,
طيب ich habe hier über meinen Opa geschrieben, كتبت عن الأوبا, عن mein Opa, الله يرحمه. Also mein Opa war Beamte. خلاص بقول mein Opa war أو مثلا mein Onkel war أو ist على حسب هو كان ولا ما زال وبحط الشغلانة من غير ما بحط أي article. تمام؟ ده A1 يعني. Okay, ich finde seinen Beruf interessant oder langweilig. يعني ich finde الجملة إن أنا شايف شغلانته كذا كذا. ممكن بقى هنا أحط أي صفة أنا عايزها. Ich finde seinen Beruf eigentlich ein bisschen langweilig. يعني شوية ممل. Beamte يمكن دي ما قلتهاش. فعلا دي احنا ما نعرفهاش. Beamte يعني موظف. تمام؟ ومش أي موظف. موظف في الحكومة بالذات. Das ist ein Beamte. Okay. Mir gefällt sein Beruf gar nicht oder teilweise oder sehr. ممكن بدل ما اقول ich finde seinen Beruf langweilig او interessant ممكن اقولها بطريقه ثانيه مش بتعجبني الشغلانه دي تمام ف mir gefällt بيجي المير هنا مع الاول مع الفعل وبعد كده sein Beruf ده subject مش بيعجبني تماما ولا مش بيعجبني يعني mir gefällt sorry mir gefällt sein Beruf teilweise بيعجبني نص نص teilweise يعني جزئيا بالضبط und sehr يعني قوي يعني. طيب ممكن بقى استخدم كمان اقول السبب. فاحنا تعلمنا then. تمام? then دي اللي هي لكي. تمام? then ich hasse Büroarbeit. بحط then. بعد كده بحط عادي جدا السوبيكت. عادي جدا الverb رقم اتنين. بعد كده الobject. Büroarbeit das bedeutet العمل. احنا اخدنا كلمتين. يعني لما هنجمعهم arbeit يعني عمل. وبيرو يعني مكتب. فيبقى على بعض عمل مكتبي تمام او الاعمال المكتبيه كده ف يعني das war unser Ziel von او dabei diesem Teil ده كان الهدف بتاعنا في الجزء ده sie können auch über einen Verwandten in den Kommentaren schreiben ممكن تكتبوا عن حد قريبكم في الكومنتار bei diesem Teil haben wir keine Hausaufgabe, ما عندناش Hausaufgabe في الجزء ده لأنه هو كان mainly عبارة عن مراجعة على شوية الكلمات و... وبداية الأوديو يعني ما كانش فيه حاجة قوي ف jetzt so sind wir fertig genau und Dankeschön und bis zum nächsten Video